أوقاتكم، كيفكم يا شباب؟ في الفيديو الماضي تكلمنا عن المقام الكرد، وتكلمنا عن القاعدة وكيف بينلعب، وبهذا الفيديو راح أتكلم عن مقام النهاوند، كمان من المقامات السهلة واللي ما بتحتاج تشريق. كمان في قاعدة المقام، يعني كل مقام له قاعدة بحسب المفاتيح مثل ما قلنا. قاعدة المقام هو تعد 2 1 2 2 1 2 2. راح أعيد وكرر: 2 1 2 2 1 2 2. هذا هو قاعدة المقام. وهلا راح نبدأ من أول مفتاح، مفتاح الدو. قاعدة المقام هو هيك بنلعب عليه. الري، المي، الفا، الصول، اللا كله على الأبيض، وأخيرا السي. شكرا على المتابعة. وهيك بكون كمان حكينا عن المقام النهاوند، كمان المقامات السهلة. واللي ما شاف مقام اللي حكينا عنه في الفيديو الماضي الكرد، أتمنى يرجع كمان يراجع الفيديو. وهيك إن شاء الله أتمنى تكونوا بخير وتستفيدوا، وإن شاء الله مرة جاي.